عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. السلام عليكم. عصام، ضيف الشيخ عبد العظيم. حاضر يا بي. تفضل شيخنا. ما بدك تبطل هاي الحركات يا عصام؟ يا عم نمزح ولو. ليش انت رفيقي لحتى تمزح معي؟ يروح عنا يا. هي منشان تتعلم الأدب. ليش عم تضرب الولد؟ أنا ضربته لأنه واحد حيوان ومانو مربى ببيت أهله. يعني أنا ما عرفت ربيه؟ إيه نعم. أنت طالع. ولا حيوان، كلمة الطلاق هي ما بتبطلها بنوب. أنا بطلق كيف ما بدي وإمتى ما بدي. أنت واحد حيوان وما بتفهم بالأصول. أنت بدك تعلمني الأصول يا نص نصيص؟